كان قبل طيب الشارع النجفي، هسه شلون عليه؟ وهذا الشارع بالله كتب، ناس عايشه، ايش تريد؟ اكو ناس عايشه على باب الله، هذا ابو البقلاوه وهذا اللي يبيع كتب وكل شيء، اكو مطابع. ايه، وينها؟ وينها؟ بخرت عليها. يعني يا حكومة ما تسوي لنا حل يصير. ايه، مدينة ما بعدها عليها، هاي ما مدينه، هاي منطقه، هاي سله العراق. احنا ما نريد فلان ويزيدي ويعفري ومسيحي، ما يصير. احنا اخوه، احنا اصدقاء واهل، اكلنا من دجله والفرات. يصير اشكال يمسخونا العراقيين؟ احنا ايش عندنا؟ دجله والفرات وعندنا نفط، على هالشكل نعيش؟ يصير؟ يصير؟ ما يصير يا اخي. بس انا 61 تابعت، كل شيء راتب، كل شيء ماكو، كل شيء ماكو. انا نجار يم حديقة الشهداء، والله ما زين، ما زين، والله ما زين، وحق على الله. احنا كنا انجرحنا، الموصل تنجرح على شكل. الحكومة على راسنا، على راسنا واهلنا وما يخالف، بس شوية يديرون بال. ما يمي الموضوع، ما يمي، بس شوية يديرون بال على الناس. الموصل ما تستاهل، ما تستاهل. يصير يا اخو؟ والله نريد السلام والمحبة والطيبة، ايش نريد؟ والمعيشة وفوضى، ايش نريد؟ كافي حرب يا اخي، ملينا حرب، ملينا مشاكل، بس حرب حرب. ليش نحارب؟ ما تقعد نحارب، يجي بس حرب حرب. شبعنا حروب، شجرنا وتبهدلنا وانظلمنا وجينا. والله على حكيك اللي بقلبي.